يعني ايه حزب البحر؟ حزب البحر لسيدي أبو الحسن الشاذلي هو من أعلام الصوفية مغربي الأصل، ولكن عاش أغلب حياته في مصر. كان بيسافر كتير لطلب العلم. فليه بقى اتسمى حزب البحر؟ لأنه في مرة من المرات كان مسافر وكانت السفينة في نص البحر والرياح توقفت تماما. غفى شوية فشاف سيدنا النبي ولقنوا هذا الدعاء وصحي وقال الدعاء ده، وبعدين السفينة مشيت. من بعدها علم الدعاء ده لكل تلاميذه، وبقى دعاء لقضاء الحوائج، وبإذن الله اللي عنده حاجة بتقضى بفضل الله ثم بفضل هذا الدعاء.